السلام عليكم، واش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم الفيديو ديالي كيف العاده بأتم الصحه والعافيه ان شاء الله. اليوم كيف ما كتشوفوا بديت معكم الفيديو ديالي من الطريق. كنا غادي لاسواق السلام باش نتقداو شي حاجه خاصنا للدار، وقلت علاش لا ما نديكمش معنا هكذا، تجيبوا دويره وفي نفس الوقت تكتشفوا معنا، واللي ما شريت نزه. وهنا كيف ما كتشوفوا انا الصراحه عجبوني هاد الحويجات، وقلت علاش لا ما نشاركهمش معكم تشوفوهم. الصراحه الاثمنه ديالهم جد مناسبه ورخاص وغاليين، الصراحه عجبوني، وقلت علاش لا ما تشوفوهمش حتى نتوما. هكا كيف ما كتشوفوا هاد، شوفوا ب50 درهم مثلا هذا، وكاين في الالوان كاملين، الصراحه غزالين. المهم هكذا جبت لكم غير الدويره هكا خفيفه باش تشوفوا. هاد لي زيسبادغي حتى هما عجبوني، دايرين 109 درهم، المهم فاصله 90. صراحه الثمن ديالهم زوين، وهادو حتى هما زوينين، 79 درهم، قولي 80 درهم، شي 1600 ريال. الصراحه كاينين شي حويجات اللي فيهم الصولد الصراحه غزالين، دايرين الصولد ديال ناقص 60%. شوفوا هاد لي زيسبادغي تاع البنيات شحال زوينين حتى هو، 70 درهم، 1400 ريال. الصراحه كاينين شي حويجات اللي زوينين الصراحه. وهنا لقيت هاد لي تريكادو زوينين ديال لي بيبي، الصراحه المنظر ديالهم زوين. هنا كاينين اللي ب 59 درهم، وكاينين اللي ب 79 درهم، كاينين ديال البنيات وكاينين ديال الوليدات. هكا فيهم لي كوطون تيج، لي كوطون ديسك، ديال الضفار، ديال الوليدات. الصراحه اي حاجه الصراحه زوينين، عاد كيعطيو منظر زوين في الشومبر، وفي نفس الوقت كتستغليهم. صراحه عجبوني فنيونين حتى في المنظر ديالهم. وهنا لقينا حتى لي سولد فهاد لي سيرفيت تاع البنيات ولا تاع الوليدات، راه كاينين بمختلف الالوان، صراحه زوينين حتى هما، دايرين شي 139 درهم. هادو تاع الوليدات بحال شي بيجاما زوينين، هادو دايرين 129 درهم. وهذا لون واحد اخر، صراحه كاع اللوينات ديالهم زوينين. وشكون بحالي ضروري ما يدوز من حدا هاد الغايه تاع هاد لي برودوي ناتوريل، تيحمقوني الصراحه. واش نتوما بحالي؟ واخا نجيب منهم دويره نشوف شنو كاين، شنو مستجد. انا عندهم شي حويجات زوينين، الزيوت الاساسيه، لي سيروم تاع الشعر، ديال الوجه، هذا مقطع ديال شقائق النعمان، كاين داكشي زوين صراحه، كلشي زوين. انا جيبيني حتى لهذا الشيء هذا ديال المواد الطبيعيه ديال التجميل، صراحه تندوخ. وهنا بغينا نشدو هاد التيد اللي ولينا كنشدو هاد الايام، صراحه غزال زوين، وقلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. صراحه زوين، فيه 5 كيلو، 99 درهم، ولكن تيخرج الحوايج زوينين وفيهم ريحه غزاله، وكيعطيو معاهم هاد قرعه تاع التيد تاع الماعن. وبغيت نتشارك معكم حتى هاد الملحه اللي هي عقلوا عليها، الصراحه غزاله زوينه، ماشي بحال هذيك الملحه الاخرى اللي كديريها مثلا غير في الماء وكتلقاي تراب. هذه الصراحه زوينه، 5 دراهم كيلو. وهنا هاد تريه الصراحه عاطينك جوج وحده فابور ب 16 درهم، صراحه زوينه، حتى دايرين فيها بروموسيون. ما نوريكم اولا نتشارك معكم هاد القهوه اللي الصراحه منين جربتها والصراحه انا وليت ما كتخطانيش، صراحه غزاله، ضروري ما ندوز ليها مره. الساشي بحال هكا داير 3 دراهم، فيها قهوه، فيها السكر، فيها الحليب، فيها كلشي، كدار في الماء طيب، صراحه زوينه. جربوها وردوا عليا الخبر.
وهادو هكذا بحال دي طاب اللي قدرت تجمعي فيهم لداخل لي جوي ديال الوليدات يجيو هكا في لي شومبر زوينين صراحه عجبوني، وقلت علاش لا ما نوريهمش لكم حتى نتوما. كاينين تاع البنيات وكاينين تاع الوليدات، الثمن تاعهم داير شي 139 درهم. وهاد الكريسي اللي حمقني الصراحه وغزال فنيون، هانتوما كيف ما كتشوفوا راه صحيح داير الثمن تاعو 169 درهم فاصلة 90، قولي 170 درهم، ولكن الصراحه غزال. انا هاد لي طابوغي هكا اللي ولاو 399 درهم صراحه زوينين، حتى المنظر ديالهم تيبان غزال. وهاد لي بوف هكا اللي كتستغليهم بحال كرسي وفي نفس الوقت كوفر كتجمعي فيه اللي بغيتي. في الشومبر تاع الوليدات حتى هما 139 درهم، والتحتاني 169 درهم حيت مربع وشويه كبير عليه. هذه 139 درهم، وهذا كوفر شويه كبير عليهم تا هو زوين. قاعد يدار في لي شومبر تاع الكبار صراحه زوين. شوفوا بنتي جايه تتوريكم لا دام فيوم عزيز عليها، وغادي نصاوب لها واحد الشيء وان شاء الله غادي نديروها العشاء. بقاو معنا في الفيديو حتى الاخر وغادي نوريكم ان شاء الله كيفاش غادي نصاوب واحد الشيء به. هنا هاد الكوفر داير 319 درهم. هاد الطويبلات هكذا زوينين حتى هما، وهاد الفوتوي صراحه كاين شي حوايج زوينين. الفوتوي داير 2399 في الكري، تتزوقوا بالمخدات هكا اللي بغيتو صراحه زوينين. وهاد المنظمات حتى هما عجبوني، دي بواط هما اون بلاستيك، كاينين الصغار وكاينين الكبار. هنا هذا هادو 34 درهم، هادو 49، هادو كبار شي شويه عليهم صراحه. ديريهم في الكوزينه ولا ديريهم في البلاكار او ديريهم في الشومبر ديال الوليدات تجمعي فيهم اللعاب. صراحه بزاف ديال الحوايج. هنا كاينين الصغيورين وكاين المويان وكاينين الكبار. هانتوما كيف ما كتشوفوا هادو هكذا ديال لي بيبي فيهم هذا الرسوم. هنا المعينات. المهم جبت بكم غير واحد الدويره خفيفه هكذا غير باش تشوفوا شنو كاين. غير سمحوا لي لضيق الوقت ما قدرتش نوريكم شحال من حاجه، لان اصلا ما جيناش بكري، جينا شويه معطلين وعرفتوا الوقيته دروكا دغيا تيسدوا، دونك دغيا تقدينا داكشي اللي كان خاص. وجبت لي واحد الدويره بكم خفيفه هكذا باش تشوفوا، ودغيا خرجنا. ان شاء الله مره اخرى نعاودوا شي دويره ان شاء الله ونجيو بكري باش تاخذوا فكره مزيان. وحتى احنا اصلا ما خديناش فكره بزاف على شحال من حاجه. المهم مره اخرى ونعاودوها مجموعين. وهادو حتى هما لقيتهم عجبوني وقلت علاش لا ما نوريهمش لكم. هاد لي تريك ولا هاد لي بانيه صغيورين اللي كيدار فيهم لي فريت صراحه كيجيو ديكور زوين في الطبيله وحتى في المنظر صراحه غزالين. الاثمنه تاعهم مناسبه، كاين 24 درهم، كاين 39 درهم، كاين هكا في لاغجونتي وكاين في النحاسي، كاين على لي ستايلات بحال ما هكا. ولكن انا فضلت هاد الشبيكات عجبوني الصراحه غزالين. كاين اللي مدورين هكذا، كاين اللي مربعين صراحه زوينين. وقبل ما ننسى لقينا هاد الغاية هذا فيه كل ما كتحتاجي ب5 دراهم، يعني كاع انواع ديال لي بات الصراحه عجبني. الصفا هكذا هاد الكوك الصراحه منيل مطحون غزال، كل شيء ب5 دراهم صراحه. غير هزي وتقداي اللي بغيتي، الزبيب، سكر كلاصي، المحمصه، سانتير، صراحه اي حاجه بغيتيها. هنا كاين الشوفان، زريعه الكتان، إيلان، حبوب الشيا، صراحه شحال من حاجه كاينه الصراحه غزالين صراحه. الحلبة، الزنجلان،
هذه عجباتني الصراحه الزريعه منقيه، شحال مره كتقلبي عليها هكذا ما كتلقايهاش. 5 دراهم. الحلبه، الحمص، صراحه اي حاجه بغيتها كتلقايها، السانوج، اي حاجه وكل شيء ب5 دراهم. الصراحه عجبني هذا الغاية بزاف اللي داروا هنا. وهنا حتى هذا السميده تاع الحريره، الشيشه، الصراحه اي حاجه بغيتوها كتلقاوها. الشعير، البلبوله، الشوفان، إيلان، زعما الصراحه كل شيء موجود وكل شيء رخيص. العدس، شوفوا هذا العدس الاحمر، الفول، الجلبانه، الذره، الصوجه، صراحه اي حاجه بغيتيها ب5 دراهم. كل شيء زوين الصراحه، غير اللي ما بغاش يتقدى. عجبني هذا الغاية هذا اللي داروا. ايوا بهكذا كتكون سالت الجوله ديالنا في اسواق السلام. ان شاء الله نعاودوها جميع وتكون مده ان شاء الله اطول باش تستافدوا اكثر. المهم مازال ما سالش الفيديو ديالنا، تابعوا معنا باش تشوفوا العشيوه اللي غادي نصاوبوا اليوم ان شاء الله. والعشيوه ديالنا الخفيفه الظريفه ديالنا لهذا النهار اللي كتوجد بسهوله هي طاغلياتيل بالشامبينيون ولا داند فومي. اول حاجه كنديروها هو كنديروا الطاغلياتيل ديالنا في الماء طايب اللي فيه شويه ديال الملح ورقه سيدنا موسى، وكنخليوها حتى كطيب. وهنا في واحد مقيله بحال هكا كنديروا الشامبينيون اللي كنقطعوه شويه رقيق، وكنديروا فيه شويه ديال الثومه، شويه ديال الزيت، شويه مليحه، شويه بزار. كنشحروا حتى كتذوب هذيك الثومه شويه، عاد كنزيدوا ليه لا كريم فريش. واخر حاجه كنضيفوه هما هذوك القطع ديال لا داند فومي اللي كنقطعوهم طريفات. وها لاصوص ديالنا واجده. بعد ما طابت لينا طاغلياتيل ديالنا كنصفيوها من داك الماء وكنحيدوا ديك ورقه سيدنا موسى وكنضيفوها على هاد لاصوص ديالنا، وكنخليوها غير واحد 2 دقائق هكا غير حتى تشرب هذيك لاصوص مزيان. وكنطفيو عليها، كنحكو فوق منها شويه الفرماج احمر، المهم على حساب الرغبه. راه كتجي بنينه، صدقوني جربوها وغادي تشوفوا. وهذا هو الشكل النهائي تاع الطبق ديالنا. راه قلت لكم خفيفه ظريفه دغيا كتوجد وفي نفس الوقت بنينه ما تشبعوش منها. وكنرافقوها بحال هكا بدانون. هاد الدانون صراحه وزال، تا هو جربوه وردوا عليا الخبر. في هاد الطريفات والقطيعات تاع الشوكولا تنحليو به العشاء زعما. شوف بنتي تتوريكم لوغو الاخر، حنتي اختارت هذا تاع لا تارت او سيترون. ايوا بهكا كيكون سالا الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. كنتمنى يكون عجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم وتكونوا استفدتوا منه. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله.